انا ما يصير حجي، شيل ايدك، شيل ايدك، شيل ايدك. اسمعني اسمعني، والله بضربك مشان لقيته، خلص الله يرضى عليك. اعمل لك عيفه، خلينا نعمل لك عيفه. لا لا لا، انا بدي اخذ قطعه صغيرة وانا بدي اقطعه قبل ما يجي الحجي. ارجع قبل ما يجي، ما بقول قبل ما يجي الحجي، انا بقول لك بدي ارجع، الله يوفقك. خلاص انت هلا بتجي خيو، انت حتروح حرامي انت هيك. لا خيو ما هلا حرامي، بعطيك قطعه. لا عم بتزوغل هلا عند سماي، انا بدي اقطعه. لك ليه طيب؟ بتشاركه والله بتشاركه، انا بدي ارجع خلص ارجع لورا. خلص عيف انا خلص ما انت اعلان طلع صوت على الجيران دني. خلص نتفق، ما رح نتفق، ما رح نتفق، بدي اقطعه قبل ما يجي الحجي. لك ولا بتحط فيه السكينة، والله ما بتحط فيه السكينة. ليش متعب؟ بس انا حجي ما تتدخل، حجي ما تتدخل، ما تتدخل بعد امرك. ايش بكيفك؟ ليش؟ لقيته انا بدي اقطعه، ما حدا يتدخل، ما حدا يتدخل. ايش يعني تدخل؟ دخل انا بطلت. طيب ايش بكون ليش مختلفين؟ لقيته انا بدي اقطعه، انا جبت، انا بدي اقطعه. مين جايب الجاتو؟ انا جبت الجاتو. انا بقطع معناتها. لا انا بدي اقطعه. لا انا بقطعه، حجي ما تدخل، ما تدخل حجي. طيب طولوا بالكم. طيب طيب اسمع شوي. هلا بترضى انه انا بترضى فيني انه انا اقطعه؟ لا. ليش؟ لاني انت بتشتغل اكثر منه. هات اشوف مين برضى انه انا اقطعه ومين ما برضى انه انا انا ما برضى، ما بحب التصويت. انت بتشتغل اكثر منه. انا بشتغل اكثر منه. بتشتغل اكثر ليه بشتغل اكثر بتشتغل اكثر منه. انا طعميك اطيب اكل الجاتو. طلع هيك شلون؟ شلون الله هيك هيك ان شاء الله بطل يجيب لكم شيء.